شرف كبير إلى أنا كنت sélectionné في le panorama du cinéma marocain. Pour moi c'est شي حاجة important et فرحان بزاف. Parfois الفيلم يبغى يدوز في العالم et surtout في المغرب في مراكش في الفيستيفال بريستيجيو ديال السينما ماروكان. Alors الفيلم ديالي سميتو بعينيك تنشوف بلادي. تيهضر على جوج الفنانين نيتال كيام بابا ديالها خلق في تينغير ساكنين هما في القدس دابا تيغنيو بالعربيه ديالنا لي شانسون جودو ماروكان ديال سامي المغربي زهره الفاسيه اللي ريفيزيت هاد لو باتريمون مي سورتو عندهم واحد الحب على المغرب على الثقافه المغربيه تهضروا بدارجه تهضروا بالعربيه الفلسطينيه هي بغات دير الباسبور ديالها دونك مشينا فتينا غير في البلديه تلقى لاك دو نيسونس ديال الوالد ديالها اميت حيكوان رجلها هو الفاميلا ديالها هما متيزكي حدا تلوات دونك هما مازيغين شلح في دو ماروك فريمون بروفون et هاد لو فيلم تيهضر سي سور لو بريزون. انا الناس تعرفوني في لو بروميير فيلم ديالي تينغير جيروزاليم اللي تهضر على الماضي على التعايش بين اليهود مع المسلمين. هاد الفيلم سي ان فيلم ديال الشباب ديال دابا شنو العلاقه ديالهم مع الثقافه المغربيه. Et mon film c'est une manière de montrer qu'il existe encore هاد les liens بين la musique بين la chanson الغنية بين la culture بين الثقافة نقدروا نجمعوه بيناتنا اليهود مع المسلمين. في هذا الكونتكست بوليتيك اللي كاين في العالم مع الكيرات بارتو اكسترا اكسترا سي ان واحد ليكزامبل كبير اللي تنعطيو للعالم. شوف التاريخ ديال المغرب خصنا نكونوا فيير مع هاد الشيء مع هاد التاريخ ديالنا et voilà c'est un film qui تيهضروا على les identités plurielles marocaines l'altérité et la musique tout simplement parce que انا عرفتي خلقت في تينغير كبرت في فرنسا جيتي بروف ديستوار كنت استاذ ديال التاريخ في فرنسا دونك تو لي سوجي اللي تهضر على التاريخ ديال المغرب تيعجبوني. انا تنفكر انكور ديما باقي صغير تنجي كل عطله في تينغير ديما تنسولو جدي جده على السبا على التاريخ ديال زمان لي غير ديال السبا لا بريزونس ديال الاستعمار الاستقلال لا كولتور فوالا جيتي توجور اي ابري ان جور تهضروا على هذا الموضوع ديال اليهود تعجبني en tant qu'historien d'abord parce que j'ai voilà et fait le sujet tu peux parler de bzaf c'est des sujets تهضر على الغربة على التسامح على التعايش على la pluralité على بزاف الحوايج et donc c'est presque هذا le sujet اليهود مع المسلمين c'est presque un prétexte pour parler de بزاف الحوايج comment on peut vivre مع les différences ديالنا parce que مغاربة كل واحد عنده عندنا سكي نو ريوني مي الا مشيتي في الشمال عندهم لاكسون ديالهم في تطوان الى الريفين عندهم اللغه ديالهم سوسيين عندهم الشلحه ديالهم صحراويين عندهم فوالا دي ستيل ميوزيكال اي سي سا هاد القيمه لا فورس الكنز ديال المغرب سي هاد لا ديفيرسيتي كولتوريل اللي عندنا اي سورتو في لا كونستيتيوشن ديال المغرب سي ماركي لو ماروك il est pluriel كان تورا ديال اليهود تورا ديال الامازيغيين تورا ديال الصحراويين تورا ديال هادشي اللي عاجبني في المغرب ديما اللي ما عنديش ما تندير تنخذ الطوموبيل ديالي تنمشي اد بوغماز في الاطلس تنشوف دي شوز اللي ما تنعرفوش اوسي تو فوا دونك ديما تنعلم على الوطن ديالي على التاريخ ديالها على الثقافه ديالنا اي سي لا كيوريوزيتي انتريسونت وعندنا واحد لا شانس كبير سي ان بريفيليج طرف كبير اللي اون اي ماروكان اي بور العالم دو مونتري هاد لا ديفيرسيتي كولتوريل سي امبورطون. انا عرفتي تينغير جيروزاليم جو لي مونتري في رام الله اي فلسطين تعجبهم الفيلم تشافوا هاد المغاربه اليهود اللي مشاو من تينغير اللي مازال عندهم الحب ديال الوطن ديال المغرب مازال تيفكروا على الدار ديالهم على الجيران ديالهم اي واحد جو مي سوفيان واحد الفلسطيني في القدس ميم في رماله تيقول لي بحال جده ديالي اللي حتى هي مشات في الكيره ديال 48
où sionistes les ont expulsés, où ils ont fui pendant la Nakba palestinienne. Moi, je suis contre l'occupation. Je suis pour l'égalité entre les Israéliens et Palestiniens. Le film Diali ma tahdarch ala hadchi. Mais évidemment, je soutiens la dignité humaine quelle qu'elle soit. Et hadou اللي تيكريتيكيو الفيلم ديالي مازال ما تشافوش هذا الفيلم بغيت نقول لهم علاش ما تهضروهمش على السوريين اللي تيماتوا ديما كل يوم هما ماشي مسلمين وما ماشي علاش ما تهضروش على الشباب ديال المغرب اللي تيماتوا في السبيطار اللي عندهم المشكل في الاطلس كنت كاين الثلج ما يقدروش يتسوانيا مع هادشي علاش ما عندناش مشكل في المغرب حتى هنا تمشي وما عندهم ils instrumentalisent toujours هاد لي كيستيون et بزاف des Israéliens aussi اللي تيسبورتوهم اللي تيكونوا مع الفلسطينيين باش وهما حتى هما عندهم ان شاء الله الدوله ديالهم انا المستقبل ديال البرا اللي تنوصل انا تنخدم على السلام على التعايش ما بغيتش نديفيزا الناس انا الحوايج اللي ما تعجبنيش انا سي لو جو سي با كومون دي لو الراسيسم العنصريه بين حتى شي واحد لا كنتي كحلي لا كنتي بيضي لا كنتي يهودي لا كنتي مسلم لا كنتي شليحه مزيغي لا كنتي هذا العنصريه ما تعجبنيش بزاف هذا علاش mon objectif aussi c'est de faire des films qui rapprochent les gens. Non, il y a des. Par exemple, le film Les Ken la compétition, j'ai pas encore vu le film, mais Chris Bzef, les critiques, ça a l'air d'être un grand film, d'Ala Eddin, Le Miracle du Saint Inconnu, je crois, et Ken la compétition, le festival. Et c'est un film qui a été sélectionné pour la semaine de la critique à Cannes, donc c'est un festival kibir. Et donc, non, il y a des films d'Arkaoui, films très très ancien les كاين في la section du panorama marocain هذا الفيلم بغيت نشوفه parce que c'est un chef-d'œuvre, il a été restauré grâce à des gens qui ont voulu sauver le film des années 60-70. Donc il y a des belles choses. Et après il y a malheureusement aussi bzaf les films ce sont ماشي الفيلم ديال السينما c'est ديال الفيلم ديال c'est des téléfilms les تتشوف هذا الفيلم تتنسى في ساعه parce que مازال خصنا نخدم السيناريو نخدم لي زيستوار شو ماشي بغيت نقول انا جو سي با مي باغ اكزومبل الفيلم ديالي سيتي 7 سنين ديال الخدمه ماشي شي حاجه سهله اللي تنخرجوا كوم سا جو بو فير جي في ان فيلم دوكيومونتير اللي سميتو تسانو تيرينو اللي تهضر على الحب عند ايمازير اللي داز في دوزام c'était une commande je l'ai fait en un an ça le film parce que c'était une commande tu vois mais درتو مع les tripes مع la passion ديالي donc il faut travailler il faut beaucoup travailler pour faire des bons films